آمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل، أيها الإخوة الأحبة وحضرات الحكم وأساتذة الأذلة، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدث: الإسلام في حاجة إلى رجال. أيها المستمعون الكرام، الإسلام من عند الله لا يقبل نصرا ولا تفسيرا، لأنه موجه إلى الفطرة الإنسانية السليمة، وخالق هذه الفطرة أدرى بما يتناسب معها ويوافق على طبيعتها. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. أيها الإخوة الأحبة، إن الإسلام محجوب اليوم بأهله، لأن دعاته ورجاله وشعبه